كم مرة حبيتي بحياتك؟ ليك هو ما انا في عندي قناعة بشيء، انه الانسان بيحب صح مرة واحدة بالحياة. حبيتي مرة؟ الحب الحقيقي يلي بيجي بالحياة هو مرة واحدة. عشتي لهذا الحب؟ لا معه عيونك على فكرة، بس وما بيكتمل ما بيكتمل ولا بي خلص بلاها. ايه هيك هذا هو. ليه ما عدتي التجربة؟ عدتي التجربة؟ عدتي تجربة الزواج؟ لا خلص. وحب عشتي مرة؟ طبعا أثمر طبعا. هذا الحب عن 3 أولاد، طارق طبعا وسومر طبعا ولين. طارق ورث الفن عنكم، يمكن عن والده وعنك. اكيد البقية اكيد. ليه ما أثرتوا عليهم أو دخلتوهم الوسط؟ ما عندهم ابدا هذا الهوايه ولا هالاهتمام ابدا ابدا. لين تحديدا ما عندها، هي خريجه تصميم ازياء. سومر بالعكس بيحب. طلع درس اخراج بموسكو ورجع. هلا عم بيعمل مخرج لمقتطفات او سكتشات حلوه هيك عم بيعملها. كتير هو موهوب كتير، مو شوي. ان شاء الله يا رب هيك الله يوفقه ويعطيه النجاح. تفرحي فيهم يا رب كتير. اليوم عم نشوف هذا يعني انفصالات بأي زواج فني، دائما هيدا لعنة ولا قدر ولا أي كوبل فني بينفصلوا أغلب الزيجات الفنية يعني. لا مو أغلب الزيجات الفنية، باستثناء بعض الحالات مثل أغلب العالم الناس العاديين. بس لأنه تحت الأضواء، بس لأنه هي تحت الأضواء بتبين. بس ما في علاقات كمان زوجية مستمرة وإلى الآن ما أحلاها. بس أنتم بينحكى لأنه أنتم تحت الأضواء، لأنه تماما بتبين. وإذا بدك تجي كنسبة وتناسب نحن أقل بكتير من غيرنا من الأوساط الثانية. مواضيع الطلاق والزواج. حفيدتك هي مرعشلي قد ايه بتشبهك؟ سبقتك ولا؟ لا مو قضية سبقتني ولا سبقتها، كل زمن له ناسه. بس أنا بقول إنه هلأ الزمن هذا الجيل. طبعا هي بنت كتير موهوبة. أنا من الناس اللي بعشق موهبتها عن جد، لأنه كتير موهبة نادرة إني أنا شفتها بهالفترة هي الطويلة هلأ اللي مرقت. يعني حدا يتمتع بهي الموهبة، وموهبة فطرية بالفطرة عندها إياها. يعني هي من الناس اللي كتير بعشق اني بشوفها على التلفزيون. مش افضل. نحن يمكن بزمننا ما كان عنا خيارات للمشاهدة. كان تلفزيون يطلع افلام تلفزيونية او افلام سينمائية مثلا كتير قليلة. عرفت؟ سينما قليل اللي تروح تحضر سينما. صحيح. بالعموم هلا كله متوفر. هلا جهازك الموبايل بيعرض لك مليون فيلم بتشوفه باللحظه. فيك انت من خلال مشاهداتك انك انت تستفيد. اخذت فرصتها على بكير هي بتقولي، واخذت حتى فرصتها بتستحقها. هي بتستحقها. بس انا عم بحكي انه هذا الجيل قولا واحدا انه في موهبه. في عندهم موهبه اكيد، بس هن عم يصقلوا اكثر من خلال مشاهداتهم. عندهم خيارات كتير كبيره لانهم يشوفوا. ليشوفوا أعمال حديثة، ليشوفوا أحدث الأفلام، أحدث المسلسلات، أهم أعمال الأوسكار. كلها عم بيشوفوها بكبسة زر، بلمح البصر عم تطلع اليوم. شروط النجومية صارت أسهل، معايير النجومية لصير نجمة أو نجم بكفي الشكل الحلو، بكفي بعض التكنيك، بكفي واسطة أو علاقات. أنا كلمة نجم ما كتير بقتنع فيها. لأقول لك ليه. النجم ما بده يكون متوفر بأي وقت. النجم أنت بتروح لعنده، اللي هو نجم سينما، مش نجم تلفزيون. عنا اليوم نجم سينما عنا بسوريا عنا دورة لحام فقط، بس نجم سينمائي بس، مع انه مقل بأعماله السينمائية، مقل جدا بأعماله، بس هو نجم السينما الأوحد على مر كل هالزمن هذا اللي مر. والباقي شو عم يعمل؟ ممثلين سينمائيين، ممثلين تلفزيونيين. يعني أنت لما بدك تشوف نجم أنت بتروح لعنده. النجم بتمد إيدك لحتى توصل له للسما. هو ما بيجيك هو لحاله بينزل لعندك.
اللي بينزلوا عندك ممثلين. ما عملتي انت نجمة انت بكبسة. لا انا ما بعتبر حالي نجمة ولا اي حدا نجم، يعني مع احترامي للكل وبحب الكل وكلهم ممثلين بياخدوا العقل، بس ما في حدا نجم الا نجم السينما. يلي انت بتتعب حالك بتحمل حالك من بيتك رغم تحت اي ظرف، سواء شوب سواء برد سواء مطر لتحضره. سواء لا تروح تحضره. مو يلي بيجيك عندك بالتلفزيون وانت قادر باي لحظة تعمل بكبسة زر بالكنترول. غيره وغيره وغيره وغيره. لا، النجومية إلها شروطها.